لكن اليوم سوف نتحدث عن معجزة بكل المقاييس، معجزة إنسانية تتنفس قرآنا وتتحدث قرآنا وتحفظ قرآنا وتحفظ عن ظهر قلب الكلمات والمفردات والجمل والآيات والسور والصفحات والأجزاء من القرآن الكريم. فيما يتعلق بقصة حسين في إيجاز بسيط، كان حسين ولد ولادة طبيعية. وبعد مرور شهر، قرابة شهر، اكتشف أهله أنه لا يتحرك، ليس فيه علامات الطفل الرضيع، أي إن صح التعبير مجازا جثة هامدة. وخلال هذه الفترة بدأ أهله في مراجعة الأطباء والمختصين في الجملة العصبية آنذاك، فأفادوهم أن حالة حسين ميؤوس منها، وأنه إذا كبر وتذكر اسمه فهذا إعجاز في الطب. ولكن كما تعلم العاطفة الأبوية كانوا في يعني كانت الشريف بلال كانت عنده مشكلة بالدماغ مثل ما ذكرت. نعم، تلف في خلايا الدماغ. تلف في خلايا الدماغ. نعم. وبعدها وعجز الأطباء عنه. ونصحوا الأهل ألا يعني يتحملوا أكثر من عبئهم. كيف أصبح الآن معجزة؟ نعم، ببركة بحفظ القرآن الكريم. بعد ذلك تألم الأب وبدأ يبتهل إلى الله كعادة الآباء يعني. بدأ يبتهل إلى الله ويصلي، وهم من عائلة يعني معروفة عرفت عندنا في الصلاح. النبي كيف رأى والده حضرة النبي عليه الصلاة والسلام في المنام، وقال له: يا رسول الله، قد عجز الأطباء وأملنا في السماء. فكان حضرة النبي عليه الصلاة والسلام يقول الوالد: وأنا في المنام أعلم أنني في رؤية، وخشيت أن أستيقظ قبل أن أشكو حالة حسين، ولكن وفقني الله أن أتي بحسين إلى حضرة النبي وأضعه بين يديه فمسح على صدره. هذا كان منام. نعم، رؤية. رؤية. نعم، والرسول يقول: من رآني فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل بي. فمسح على صدر حسين ونفخ على وجهه وقال: خذه له يكون بخير وسيكون له شأن. تبشر الأب في هذه واستبشر في هذه الرؤية. بعد ذلك اتصل في الأهل لأنه لم يكن في الدار، فاتصل فيهم فقال له: إن حسين لفت انتباهنا بقضيتين. الأولى بدأ يتحرك ومعه. طيب. أنا راح أرجع لك مرة أخرى، ولكن أنا بتجه لحسين. الشريف حسين، يعني كيف وجدت نفسك أنك عندك القدرة مثلا بحفظ القرآن الكريم، أم أن طيب يعني مخرجنا قاعد يوجه، قاعد يقول احنا نبي نطلع على القرآن الكريم، نبي نوري الناس شلون الشريف حسين معجزة. فأنا راح أسألك، يعني هذا القرآن الكريم أمامي والآن راح يطلع على الشاشة، على شاشة تلفزيون دولة الكويت، وراح نختار صفحة من القرآن الكريم بشكل عشوائي، والشريف حسين اللي هو معجزتنا راح طبعا هو يقول لنا يعني سورة الآية وأي رقم هذه الآية وماذا تتحدث عنها هذه الآية، وسوف يكمل الآية. سوف نقرأ له كلمتين من بداية الآية وهو سوف يكمل اللي بعدها أو اللي قبلها العكس صحيح. وراح ابتدي وياكم بشكل مبسط أعزائي المشاهدين. طبعا احنا شايفين القرآن الكريم أمامي، فأنا راح أفتحه بشكل عشوائي وراح أختار صفحة بشكل عشوائي. طبعا نقول بسم الله ونختار هذه الصفحة. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. بالفعل. أي آية هذه؟ أي رقم؟ 37 من سورة قاف. من سورة قاف. أي جزء؟ 26. الله يجزاك خير. طيب الصفحة اللي مقابلها أول كلمة لها شنو هي؟ ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. بالفعل. آخر كلمة بالصفحة شنو هي؟ لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بالفعل. الله يجزاك خير. طبعا راح أقلب أنا 4 صفحات إلى الأمام. هذه واحدة وهذه 2 إلى الخلف. نعم. وهذه 3 وهذه 4 إلى الخلف. ها حسين؟ طيب أي سورة الحين احنا؟ أول كلمة من بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. الله يجزاك خير. تبارك الرحمن. أي آية؟ أي رقم؟ أي 1 من سورة الفتح. 1 من سورة الفتح. مثل ما أنتم شايفين أعزائي المشاهدين، إن فتحنا لك فتحا مبينا. الله يجزاك خير. طبعا أنا راح أرجع مرة ثانية على الخلف وراح أختار هذه 1 2 3 4
وهذه الصفحة الخامسة. عطنا أول كلمة على اليمين. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. طبعا هذه وظله أفرأيت. الله على علم وختم على سمعه وقلبه. الله يجزاك خير، الله يجزاك خير. طيب آخر كلمة في الصفحة نفسها. بمستيقنين. هذه هي الكلمة. بمستيقنين. من أي سورة؟ هاي من سورة الجاثية. الجاثية. ومن أي جزء؟ 25. 25. أيضا أنا يعني الآية رقم كم؟ 32. 32. والحزب؟ بداية الحزب 51. 51. طبعا راح أختار أيضا بشكل عشوائي من القرآن الكريم. أعزائي المشاهدين هذه صفحة. لعلنا نتبع السحرة. أي آية؟ كانوا بالشعراء. بسورة الشعراء. أي آية أي رقم؟ 40 في الجزء 19. في الجزء 19. ثلاث أرباع الحزب 3/4. 37. طيب الصفحة اللي مقابلها بالضبط. فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إننا لمدركون. الله يجزاك خير. ما شاء الله تبارك الله. زين، أبرجع للخلف أو للأمام. خلينا نروح للأمام، خلينا نوري السادة المشاهدين للأمام. نفتح هذه الصفحة. السطر المقابل شنو هو؟ واجعل لي لسان صدق في الآخرين. الله يجزاك خير. هذا هو. وأي رقم الآية الكريمة؟ 84 من سورة الشعراء. من سورة الشعراء. أي جزء؟ 19. بداية الحزب 38. الله يجزاك خير، الله يجزاك خير. ما شاء الله. طيب أنا بنتقل للشريف بلال. نعم. يعني الحين حسين إيش قاعد يسوي؟ شيخ حسين ممكن الآن تعطي صورة للمشاهدين إن أنت الآن شو تسوي؟ احنا نتكلم الآن في الاستوديو، أنت إيش اللي بس بذهنك؟ ده يقرأ القرآن. أنت تقرأ قرآن وإحنا نسولف. إيه. زين شيخ حسين وين وصلت؟ بس وصلت بالمائدة الآية 56. ممكن تعطينا إياها؟ ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا. ما شاء الله تبارك الله الله. يجزاك خير، تبارك الرحمن. طيب أبرجع لك الشريف بلال. نعم. من علم حسين حفظ القرآن جزء وحرف حرف، أو أنه هو من بداية حياته؟ نعم. يعني هو اكتشف موهبته حقيقة راح نعود مرة ثانية على نعم. بس باختصار قصة حسين. نعم. حسين أثناء ما أخبروه الأطباء أنه عنده تلف في خلايا الدماغ كان يتناول المصحف ويضعه على صدره، وأثناء وضع المصحف على صدره كان يقلب صفحات المصحف. وهذا يعني كان الأهل في المنزل يخشون كون حسين طفل، وعادة الأطفال يعبثون في الأشياء، فكان يخشى الأهل أن يتمزق المصحف في يده فيعطونه مجلة أو يعطونه صور كرتونية ويسحبون المصحف منه. فكان حسين يرفض أن أي كتاب آخر سوى المصحف. وفي يوم من الأيام اصطحبه والده رحمه الله إلى المسجد، وإذا بإمام المسجد يعطي درس أو محاضرة دينية ويستشهد بآية. فماذا قال شيخ حسين في أي آية؟ في سورة النساء. في سورة، وماذا أجبته أنت؟ هي بالنساء بآل عمران. نعم، أخطأ الإمام في الاستشهاد في الآية، فأجاب حسين. هذه يعني تحديدا لحظة اكتشاف حسين، فأجاب حسين هذه ليست هنا بل في موضع آخر. فتعجب الأب وقال له كيف عرفت يا بني؟ قال يا أبت إني أحفظ القرآن كاملا. فكانت دهشة، وبدأ إمام المسجد بمعية المصلين وبدأوا يسألونه، وإذا بهذا الطفل يحفظ القرآن كاملا على غير ما اعتاد عليه الحفاظ، لم يتلقاه سماعا ولا دراسة ولا رواية كما هي عادة الحفاظ. فكانت هذه حقيقة الوهلة الأولى التي اكتشفها الأب والعائلة الضيء على مستوى العائلة. نعم. أنه يحفظ القرآن بهذه الطريقة، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء. طبعا هذا فضل من رب العالمين وتبارك الرحمن، وعسى الله يحفظه إن شاء الله حق أهله. طبعا أنا برجع وبعيد الاختبار مرة أخرى لحسين. أنا قاعد أفتح القرآن الآن، هذه يعني ما احنا حاطين اي شيء، لا شريط ولا شيء، فابى ابتدي في فتح القرآن الكريم. وراح نفتح هذه الصفحة مثلا. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. أي آية؟ 1 من سورة الأنبياء. بالفعل. الصفحة المقابلها بدايتها أول كلمة شنو؟ قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. الله يجزاك خير. الصفحة الأخيرة عفوا نفس الصفحة آخر شيء، آخر كلمة شنو؟ اهتدى. آخر سطر أول كلمة فيها شنو؟ لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. الله يجزاك خير. هذه طبعا هي لقد أنزلنا إليكم كتابا.
طبعا أبى أختار بعد صفحة أخرى حسين، خلينا نختار صفحة أخرى. قال انظرني إلى يوم يبعثون. أي آية هذه؟ أي في رقم؟ سورتين، أي رقم؟ الأعراف والحجر. أي حزب؟ الحزب السادس عشر والجزء؟ الثامن. الله يجزاك خير، الله يجزاك خير. طبعا بعطيك بعد من الخلف، يعني هذه واحدة صفحة، اثنين، ثلاثة، أول كلمة الصفحة اللي على اليسار. ولكل درجات مما عملوا. هذه طبعا في سورة الأنعام. ولكل درجات مما عملوا. أي رقم؟ 132 بالأنعام. هذه 132. ربع الحزب 15. تبارك الرحمن. الله يجزاك خير. طيب القرآن كم سورة؟ 114. كم آية؟ 6236. كم حزب؟ 60 حزب. نبي نعرف الحين حسين شو يسوي. شيخ حسين الآن أنت ماذا، احنا نتكلم مرة ثانية، ممكن تعطينا إيش تسوي أنت؟ هسه دقيقة القرآن. وين وصلت مرة أخرى؟ هسه بالمائدة الآية 65. جزاك الله. زين شيخ حسين، كلمة واصبر وين موجودة؟ كلمة واحدة أعطيه الآن. نعم. واصبر في سورة الكهف. في سورة الكهف. كم بسم الله موجودة في القرآن الكريم؟ 114. 114. التوبة ما بها النمل 2. طيب الآية رقم 55 إيه؟ بسورة هود شو تقول؟ من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. الله يجزاك خير. زين ناخذ صفحة أخرى طبعا من صفحات القرآن الكريم ونختار بشكل عشوائي. الآية رقم 21 من سورة النور شو تقول؟ ولا يأتل أولي الفضل منكم. الله يجزاك خير، كلك خير وبركة ويعطيك العافية وتبارك الرحمن، وعسى الله يحفظك لأهلك إن شاء الله ويحفظك لي يعني ديننا الإسلامي الحنيف، وإن شاء الله أن يعني يطلعون أجيال قادمة ومعجزات قادمة مثل ما طلعت الشريف حسين، كل الشكر لك، وأيضا الشريف بلال كل الشكر لك، وفضيلة الشيخ عبد اللطيف الشريف عبد اللطيف العبدلي طبعا كل الشكر لكم على تواجدكم معنا في تلفزيون دولة الكويت. بارك الله. آخذ أنا مشاهدينا الكرام آخذ تقرير آخر وننتقل إلى موضوع